السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلا ما نطول عليكم، العلاج ديال الكحة أو السعال كنجيبو سكنجبير كيف ما كتشوفوه. تمشي عند العطار تقول له اعطيني سكنجبير طري ويعطيه لك. كنجلفوه نغسلوه مزيان، نجلفوه ونديروه فشي حاجة وندقوه مزيان حتى يدق مزيان. شفت كما كتشوفوا غندقوه مزيان كيرجع بحال الشكل ديال الدومه كيف ما كتشوفوا. ها انا دقيته. دابا غناخد كاسرونه غنديرو فيها تقريبا في معلقه كبيره. انا ما كثرتش لان درتو غير عندي العزوز ديالي مريضه فيها ديك الكحه، غنديرو ليها ان شاء الله بالشفاء. كنزيد معاه كاس صغير ديال الماء كيف ما كتشوفوا، كاس غير صغير ديال اتاي، نص كاس ديال العسل، عسل عادي. انا درت العسل العادي، ماشي عسل حار ولا ضروري انه يكون حر، لا عسل عادي. نص كاس نخويه مزيان، نديرو فوق البوطه. ما تكونش بوطه النار هادئه ولا عادي، فوق البوطه عادي. كنحطو حتى كيغلى مزيان. كنزيدو شويه تاع القرفه. مكونات ساهلين وفعالين وكاينين في كل دار. دابا بهاد المناسبه ديال هاد الجو المتقلب، ما حنا عرفنا راسنا في برد، ما عرفنا راسنا في الصهد. الحمد لله الحمد لله على كل حال. يغلى مزيان مزيان. كيف ما كتشوفوا هانتوما شي 10 دقائق بحال هكاك ديال الغليان. يلا فاش يطلع كنشدوه، نجيبو شي صفايه، ناخدو واحد الصفايه نغسلوها نديرو المكونات، نصفوهم من هذوك سكنجبير، نصفوهم مزيان. نديرو شي معلقه باش نصفو هذوك داك سكنجبير ما يبقاش مازال هز لينا داك الماء ديالو، داك الماء اللي رخا. راه شوفوا، راه والله العظيم راه زعما وراه فعالين ودقه بطلع شي حاجه اللي زوينه. راه كما كتعرفوا القرفه ولا السكنجبير راهم ضمونين. نصافيو من بعد ما بردو كنديروهم في قرعه، نديروهم في قريعه بحال هكا ولا شي تشوبينه ولا شي حاجه صافي. كنسدوها ووقت ما بغينا نعسو بحال هكا نشربو معلقه، ولا الصباح نشربو معلقه كبيره بالنسبه للناس الكبار. بالنسبه للناس الصغار نقدروا نعطيهم غير شويه، يعني نص معلقه ولا من ديك المعلقه الصغيره.